بالنسبة للتمرين الموالي déterminer donc l'exercice 3 déterminer les fonctions linéaires نقصدوا عليها مزيان دائما ملي تيقول لك déterminer la fonction نطلب واش linéaire ولا affine donc tel que donc f و g و h tel que بغينا نلقاو هاد لا فونكسيون f هي الاولى ثم لا فونكسيون g ثم لا فونكسيون h كلهم ثلاثه بهم سو سون دي فونكسيون linéaires صافي بحيث الشرط اللي تعطى لنا اف لي 5 ايتيكال موان 20 جي لي موان 3 ايتيكال موان 15 اش لي 3 ايتيكال موان 2 دونك كل وحده بوحدها هادي لا فونكسيون لينيير هادي لا فونكسيون لينيير وهادي لا فونكسيون لينيير كيفاش غنجاوبو دونك اكزرسيس 3 بطبيعه الحال اشنو عندي كي دايره لا فونكسيون واش لينيير ديما ملي تيقول لك ديتيرميني لي فونكسيون ولا لا فونكسيون رد البال واش لينيير ولا افين رد البال راه ماشي بحال قلنا اكتبها لي اف فونكسيون كي دايره لينيير مهمه لينيير بمعنى اف لي اكس راه تيساوي ا اكس اشنو هو المجهول ديالي هو ا اشنو تيساوي هو اف لي اكس على اكس هادشي كقاعده دابا شنو بغينا عطات لينا الصوره صافي راه غتجاوب راه قلنا دائما باش تلقى لا فونكسيون لينيير خص تعطي لك صوره ولا نقطه يمر من هاد التلميذ ديالي وحده فيهم دونك تتساوي اف لي اكس هي اف لي 5 سور 5 ردوا البال دائما داكشي اللي عندي وسط الاقواس هو اللي تيكون تحت يساوي اف لي 5 شحال هي موان 20 سور 5 تيساوي موان 4 وغتكتب لي هنايا دو ها هي لا فونكسيون لينيير ديالي اف لي اكس تيساوي موان 4 اكس اذا دائما ردوا البال السؤال يا اما يقول لك ديتيرميني لا فونكسيون لينيير ou la déterminer l'expression de la fonction linéaire ou la trouver la formule de la fonction linéaire نفس السؤال اذا بنفس الطريقه غنجاوبوا على الثانيه على الجي دونك جاوبنا على ا اذا ها هي لا فونكسيون لينيير الاولى غندوزو للثانيه بي اذا هنايا بي راه نفس الشيء كي دايره لا فونكسيون دائما تنهضروا على لي فونكسيون لينيير وهنايا بطبيعه الحال غتولي جي إذا غتولي جي لا فونكسيون لينيير قلنا دونك هنايا بي صافي كي غتكتب هاد جي غتولي جي لي اكس حتى هي تتساوي ا اكس حيت هي لينيير اشنا هو المجهول ديالي هو ا اشنو تيساوي هي جي لي اكس هاد المره على اكس اشنا هو جي لي اكس الصوره اللي تعطات ليا في الجي هي جي موان 3 على ماذا؟ على موان 3 داكشي اللي عندي دايما المستقص هو اللي تيكون لتحت جي موان 3 شحال تتساوي هي موان 15 على موان 3 شحال هي 7 دو ليكسبرسيون ديالي هو جي لي اكس تيساوي 5 اكس هنا لقيت لا فونكسيون لينيير جي بنفس الطريقه غنلقاو لا فونكسيون لينيير h donc c'est اشنو عندي h فونكسيون لينيير اذا h ل x تساوي ax المجهول ديالي هو a تيساوي h ل x على x اشنا هي الصوره اللي تعطات ليا هي h ل 3 على ماذا على 3 h t 3 شحال هي 2 على 3 2 اشنو غتولي h ل x a هي 2 على 3 x ونكونو سالينا التمرين ديالنا بكل سهوله صافي راه بنفس الشيء كنت عطات لكم على ديتيرميني لي فونكسيون لينيير f g h تيل كو la représentation graphique passe par les points مثلا ندير لكم واحد المثال هنايا هي راه نفس الشيء غايقول لك السؤال ديتيرميني صافي
la fonction, la fonction linéaire f telle que la représentation, présentation graphique passe par le point. إلا قال لك راه يمر من النقطة مثلا أ ذات إحداثيات 25 صافي، راه بنفس الطريقة هاد النقطة رجع لها شكل صورة، ها إكس ديالك، الإكس ديالك هو هذا، وهذه هي الإف في إكس النتيجة ديالك. إذا شنو غتولي هادي؟ إلا بغينا نربطو على شكل صورة غتولي اف لسان راه تساوي 20. الصورة ديال هادي هي هادي صافي، وغدير الطريقة ديالنا اللي هنا في المثال الأول والثاني والثالث. دونك دائما إلا تعطات لك نقطة رجعها على شكل صورة. مثلا تعطات لك النقطة بي ذات الإحداثيات 1 3 راه مثلا إلا كانت لا فونكسيون جي راه جي لي 1 تساوي 3. تعطات لك مثلا لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال اش باس با لو بوان سي ذات الإحداثيات مثلا 3 جوج على 4 مثلا راه اش لي 3 تيساوي جوج على 4، وتلقى داك المجهود ديالنا ا وتحط ليه انت ليكسبرسيون ديال لا فونكسيون ديالك. نتمنى ان هادشي يكون واضح. دونك جوج نوع الاسئله اللي تعطي لكم ديتيرميني ليكسبرسيون، يا اما يمر تنتمي بيان ديالها من نقطه ولا كيعطي لك الصوره راه هادي راه بحالها بحال الاخرى. صافي، يلا ندوزو لداك التمرين الاخير. ليكزيرسيس 4. اشنو عطانا؟ ديتيرميني حتى هي لي فونكسيون هاد المره راه مبقاوش لينيير، راه ولاو افين، يعني تالف يا اف جي اش تيل كو. دائما ملي تيكونوا لي فونكسيون افين باش تفرقوا بيناتهم هنا تنعطيك صوره وحده، وهنا ضروري نعطيك جوج الصور. هنا قلنا صوره وحده او نقطه وحده، هنا خص يعطيك جوج الصور او جوج النقاط او صوره ونقطه. اذا نردوا البال بالنسبه لي فونكسيون افين. اشنو عندنا؟ اف فونكسيون بي معنا كيفاش غتكتب هاد لا فونكسيون افين. دونك اف لي اكس راه تساوي ا اكس زائد بي. صافي، اذا جوج المجال اللي ولاو عندي هما ا و بي. كيفاش تلقاو هاد ا؟ قلنا تناخدو جوج الصور. بالنسبه ل ا تناخدو جوج الصور اللي تعطاو لي ها هما. اذا ا تيساوي اف، بدا باللي بغيتي، اف لي 3 ناقص اف لي 5. دونك الصور اللي تعطاو لينا على هادشي اللي وسط اقواس، على 3 ناقص 5 تتساوي اشنو عندي؟ اف لي 3 شحال؟ هي 1 ناقص اف لي 5 اللي هي 9 على 3 ناقص 5 هي ناقص 2. شحال هي 1 ناقص 9 هي ناقص 8 على ناقص 2. اذا ا اشنو غيساوي؟ هي 4. دو اشنو غتولي اف لي اكس ديالنا؟ بلاصه ا غنعوضوها بجوج ب4 اكس زائد بي. اذا لقيت دائما في لي فونكسيون افين نلقى واحد بواحد، غتلقاها هو الاول القاعده ديالك، ثم بي كيفاش تلقاو؟ غناخذ وحده من الصور. اون ديتيرمين بي، دونك اون ا اف خذ اللي بغيتي، يا اما الاولى يا اما الثانيه، بحال اف لي 3 تيساوي 1. شنو تدير؟ تجي لهاد الداله غتحسب الصوره ديال 3. اشنو غتولي؟ غتولي اف لي 3 تيساوي 4 في 3 حيت بغيت نحسب الصوره ديال 3 زائد بي. صافي، اشنو تيساوي؟ هادشي تيساوي 1. هادشي اللي غديرو دائما، عوض ب3 ودير تساوي هاد العدد اللي عندي هنايا. صافي، غتولي هادي هي المعادله ديالك والمجهول ديالك هو بي. اذا غتساوي دونك 4 في 3 هي 12 زائد بي يساوي 1. اذا بي اشنو تيساوي؟ هي 1
ناقص 12 تيساوي ناقص 11. صافي انا لقيتها. مادام انني لقيت ا ولقيت بي راه لقيت ليكسبرسيون. اذا انا اش غتولي لا فونكسيون ديالك. دونك اف لي اكس راه غيساوي 4 اكس و بي شحال هي ناقص 11. الا بغيتي تاكد واش هادشي صحيح ديالك حسب الصوره ديال 3 خصك تلقى فيها واحد. الا بغيتي تاكد نتاكدوا اذا غتحسب اف لي 3 اشنو غتساوي؟ غتساوي 4 في 3 ناقص 11 هي 12 ناقص 11 تتساوي 1. هي هادي. نفس الشيء الا حسبتي الصوره ديال 9 راه خصك تعطيك نفس النتيجه. اذا هنا باش غير تاكد عوض وشوف واش هي هذيك اللي تخرجت. ثم جي ولا بي. دونك لا فونكسيون جي. اذا السؤال بي اشنو تعطينا دائما جي فونكسيون لينيير فونكسيون افين. صافي. اذا كيفاش غتكتب؟ غتكتب لينا جي بي اكس تيساوي ا اكس زائد بي. صافي. اذا ا اشنو تيساوي؟ هي الفرق ديال هاد جوج الصور. اذا اش غتولي؟ غتولي جي لي 3 ناقص جي لي موان 2 على داكشي اللي عندي وسط اقواس 3 الناقص ديالي هو الاول ناقص جوج. صافي. وغنحسبوها. دونك ا اش غتولي؟ جي لي 3 شحال؟ هي 9. ها هي منين خديتها. و جي لي ناقص جوج هي ناقص 11. ناقص 11 ناقص ثم ناقص 11 على داكشي اللي عندي وسط اقواس 3 ناقص مع الناقص غيولي زائد جوج. إذا تساوي هادي ناقص مع ناقص غتولي زائد 9 زائد 11 هي 20 على 5 تساوي 4. إذا أ دونك اش غتولي اف لي اكس ديالنا بلاص أ غندير 4 اكس بلاص أ غندير 4. إذا غتبقى زائد بي. نلقاو بي غناخدو وحدة من الصور. إذا باش نلقاو بي غناخدو مثلا اف الأولى 3 تيساوي 9. اشنو تندير؟ بلاص اكس غندير 3 بلاص اكس غندير 3. دونك اف لي 3 اش غتولي؟ دونك اف لي 3 غتولي 4 في 3 زائد بي. واشنو تتساوي اف لي 3؟ تتساوي 9. صافي. والمجهول ديالها غنلقاوه. دونك 4 في 3 هي 12 زائد بي تيساوي 9. إذا بي تيساوي 9 ناقص 12 هي ناقص 3. إذا غتجي لهنايا اش غتولي جي لي اكس؟ اش غتولي؟ ا لقينا فيه 4 اكس و بي لقينا فيه ناقص 3. إلا بغيتي تأكد عاوتاني حسب الصورة ديال 3 خصك تلقى 9. ها هي 4 في 3 هي 12 12 ناقص 3 هي 9. إذا صحيحة. ثم ندوزو لاش. راه هادشي غتكون واضحة الأمور. اش شنو غتولي؟ دونك اش ديما هي فونكسيون افين. صافي. إذا كيفاش تتولي التعبير ديالها؟ اش دي اكس هي تتساوي ا اكس زائد بي. صافي. إذا المجهول ديالي ا تيساوي اف لذاك العدد الأول ناقص اش العدد الأول ناقص اش العدد الثاني على هاد جوج على جوج ناقص 5. اش لي 2 شحال؟ هي موان 5 ناقص اش لي 5 هي موان 14. مع هاد الموان غتولي بلوس 14 على 2 موان 5 ناقص 5 بلوس 14 هي 9 على 2 موان 5 صافي موان 3 يعني موان 3. إذا دونك اش لي اكس غتولي هي موان 3 اكس بلوس بي.
قلنا باش نلقاو بي غناخدو وحده من الصور. قلنا اش مثلا لي دو اللي تعطينا شنو تتساوي هي موان 3 فوا 2 زائد بي تيساوي غنض عينيك تتساوي النتيجه ديالها موان 5. وغتولي هذه المعادله ديالنا. اذا موان 6 بلس بي تيساوي موان 5. اذا بي تيساوي موان 5 بلس 6. اذا تيساوي 1. اذا ليكسبرسيون ديال لا فونكسيون ديالي غنولي دونك اش لي اكس اشنو غيولي هي موان 3 اكس بلس 1. بغيتي تاكد عاوتاني حسب الصوره ديال دو خصك تلقى موان 5 راه غتلقاها. هادي بالنسبه الى تعطاو ليك جوج الصور راه نفس الشيء. الا قال لك راه لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالها يمر من جوج النقاط راه بنفس الطريقه. دونك الا قال لك ديتيرميني لا فونكسيون افين f telle que la représentation graphique de f passe par les points مثلا a جوج 3 و b 1 4 مثلا. هذه راه ممكن ترجع على شكل الصوره f لي جوج تيساوي 3 وهذه f لي 1 تيساوي 4 وغديرها بهذه الطريقه. داكشي اللي درنا في التمرين الاول. دونك الا تعطاو لك جوج النقاط رجعوا من الصور تعطات لك صوره. دونك هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه الحاله الثالثه الا تعطات لك صوره ونقطه. اذا تعطات لك مثلا انت المبياني ديالو يمر من نقطه جوج 3 وتعطات لك اف لي 4 تيساوي مثلا جوج صافي. اذا في هذه الحاله هذه رجع على شكل اف. اذا اش غتولي اف لي 2 تتساوي 3 دائما وترجع للحاله الاولى. هذا داكشي اللي درنا في التمرين ديالنا صافي. ونتمنى ان هادشي يكون واضح. يلا اللهم يسر.